فرم، تايسون، تايسون. شو مسعود بتلعب لي في جاج؟ كل هالطول بتلعب لي في جاج يا زلمة؟ ابعد ابعد بلاش عضك. يما. تخافش تخافش، طول ما انا هنا بيعملش شيء. بسم الله الرحمن. واتساب هون. اسمع، الاسمر فضحك في كل الحارة، قال امبارح في القهوة حاط شيخ الكبه على صلعتك، مزبوط الحكي؟ شتب شتب على الاخر، الاسمر يغلبني؟ مجنون انت يا زلمة، اسكت. والله يا اخوي قال بقول هو قال انه انت قال ضربك اياه مدبل. مدبل؟ باذنجان ولا بابا غنوج؟ شتب يا زلمة، انا مولود بقهوه، انا امي قبل ما تولدني ولدت فلقة شد، بعد بشهر لحقت. سعسع الجوكر كان اسمي، اسكت. سعسع الجوكر؟ طيب يا جوكر، هو بقول انه انت كنت خز الكعكه، قال ضلك تفت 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 تفت. مالك طيب مالك بترز زي الشتافه؟ ايش خز ما خز؟ خز، هو بقول خز. يا زلمة تحكيش خز. يا عمي هو اللي بقول خز. يا عمي انا مش خز، تحكيش تحكيش خز يا زلمة. طيب تحكيش يا زلمة، احنا خلصنا من اخبارهم يا صلاح، بدكم تطلعوا لنا الخز؟ والله راح عليك الاخضر واليابس. تايسون اعمل الدار بعدي. وانه على كونه اطلع يا اسمر يا برشلوني يا هامل، ولك ميسي تاعك بشتريهوش بباريزي. ولك وينك يا اسمر؟ هي الخز اجاك برجليه. يا زلمة تلقاش تقول خز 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 خز، خلص فضحتنا. اخ اخ اخ، والله رحمة مايكل جاكسون ما دخل دخلتك. شو بكفيش شيخ الكب اللي اكلته امبارح؟ فشرت. شتب شتب اشكالك. تعال شيخ الكبه يا ابو الببجي يلي بتحضر كاندي كرادش تاع الاطفال وبتسمع baby shark تتكتره baby shark. واحنا ليش بنلعب ببجي وكركرة تبعتك هاي؟ من قلة لعبية التكس يا هامل يا خز. شتب ولك shut up، وانت عارف تحكي انجليزي ولك اهجم عليه بقول لك خز، صحيح انك خز، اهجم. شكلين ما بحكي، اصحاب. في اسمر بدك تقلب لي اياها ارتغل؟ مسعود مسعود، منيح اللي جيت ذبحني كفوف. ليش هيك يما ليش هيك؟ بهدلت حالك وبهدلت اواعيك، امبارح غسلت لك اياهم، المي اجت، تعال احممك واقص لك اظافرك وارش لك ريح. صدق فضحتيني، شو تحمميني وتشطفيني ولابسه برداية الصالون؟ اطلعي اطلعي يا جماعة، بكره بنلعب دك شدة في القهوة وبنشوف مين الخز. السلام عليكم. يا جماعة خلاص يا زلمة ضلكش تخمل في صوتك زي السخل المبحوح. لا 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 احكي عادي. وانت شو خصك؟ يا جماعة اجت اللحظة التي تقشعر لها الأبدان، اللحظة الحاسمة بين دحدول والخز. ما ضلكش تحكي خز، خلاص مش خز، اللي بنغلب هو الخز. طب ارتزي واقعد. ارتزي انت وياه. حاضر معلم. مدش ايدك على جماعتي. ايش؟ حصل خير يا حبيبي، ولا كأنه في اشي. فت. انا بفتش. بدنا فتش. خلص يا عمي انا بفت، انا بفت، حنجرتك بدها تقع يا عمي ابو شريك، فت مشان الله ارحمنا منه. انا بقطعش. بدنا قطيع يا عمي، انا بقطع، حدا يقطع مشان الله. يا عمي مش شغلك انت وياه تقطعه، هذا شغلنا احنا، اقطع بشرف. انا بلعب. اوعى خاطرك يا جبان، بدك تسرق، العب.